نعي بعرفي سلام نهي وطنا نقرت كيسانا وكنسنا منفسنا كبر حوسنا كدمق أي مكرن يونس خزاي بلو يتستغو تسال مريم كابقان كلو. سلام سلام كمين تخونو نايم وينوتي بتخطاتلتي بمليهم أبزلهم سلام كتخوني منيلكم بعركاس لما عندي بفلي زوالة حست أيام ما تيحكم زلهم مالتيو يوكم تيزفلات ساعات مليئة مونتايزن موخان أتسين زي لا ملاخو أني نيرة كلهم دمو كمي كيرقي مونتايز خوين خدو أحلف كده نالهم تجنو ويكا حاوكوسي أو حاوكوسي نسكاتكم ونحاوركم نوحوكواس اتصبح زلهم أخواتي ياو أنا مونتايز أيكون زيكون كل مقنع دمو نا يوتيوب حقينا وعلى حق اللو سلازي تحقتها تسي عمالي خاند حركي دخا مونتايزي تخون اللو من مساقم يلا نقرقنا اتحقتها تندحر زي المالاخا دمو كاود كاتكاتا معيركا نقصالي أستخاخيلكا نختسرح ጥንቃቄ ንኽትገብር ደሞ የምህረካ እዩ ማለት እዩ። ሓደ ነገር ክትምኩር ከለኻ ወይ ትዕወት ኢኻ ወይ ከዓ እቲ ዝተፈተንካሉ እቲ ዝወደቕካሉ ክትመሃረሉ ኢኻ ማለት እዩ። ስለዚ ክቡራት ኣሕዋተይ እውን ካብዘይካየ ጥንቃቐ ዘይግበር ኩሉ ንስኻትኩም ግን ክትጥንቀቕሉ ኢለ ክነግረኩም ዝኽእል ናይ ዩቱብ ሕግታት መጀመርያ ቅድሚ ዩቱብ ምስራሕኩም ዩቱብ ሕግታት ተጽنع لكم أنا من مسفلت أتعمر عين ورنين سليتو بقن كاس بغاس نامكور كاخد خد كاللغة كفتور كاون تماري خابزولي بدفراتينا ما نم نجارسي بسمع زي خنس برديت كنسرحو على إيه بمستوى عال سلازي كرات حوادي حقتاتنا يوتيوب مجمريا لهزانات كوجود أزخلو ويكعل هزانات كملكوت زي كلو أو يوتيوب بتلي أو ليف كانت تنقع لنا نعمل نتبلحت نجارات لخونو كان مستا دراجس مستات تخوينهم ساتهم يحزن أيو مالتي حزانة وانا وارنينج لعلني لحزني لخونا فيديوسي مع تيد حيزهم خم جرا نجار حيزهم تيانيرا خم قلدي خم مسحق تيات خواني ليا اللي ساعات المقصاري لا تخوا نجرجنا تي فيديو ويقع تليف عاتي مسوداه قلتي فيو بلوك يلني يقع ريموفيلو مالتي كوا انا وناي تدناقيصه كندي او كورم كيده كميغيريا ازو فيديو زي كوصو الخيل إلى ريسيرش لقبل تعادي ما أو يوتيوب تلا تا فيديو ملئت تالي بالعات هو دمسي سيا مالتي سلازي كنت شكلي من أنا شكلي خم أكيرا ياو حيزني حازي أمونة تايز المخانقن تاي معلت إياه أنت عينت فيديو يعني را أو متلي نجرجنا كستخخلا كم زي دمسسكوا كستخخلا نيرا جن سلال دمسسكيا يجوا كتولي تخلي كال أيس كتمكري أي تخلي إيلن مالتي كال أي نجار دمو كوبرايت ون حنت حيزن نيرو تا كوبرايت ون تا كوبرايت استخاخي لي عيا نقيس وصي أي عيا تا أي نيرا كفيلم التقورص فيديو إيه تيانيرا مالتي سلازي يحزن أيسون كوبرايت كفيلمي كدراماتات كموسيقى نايفلوت الساعات ولا مزمور نوعلو اندحر تسوسو ليه فقدنا خوينو ولا فقدنا لا لفقدي ليه فقدني ويهم يوتيوب وعلتسي اني وينا وعلت مالتي سلازي بزح تلين تقام طنقات تنقبر حقتاتنا يوتيوبون مجمريا تنمهاريه للأنا مخنياتو احنا سبسكرايب ساعات لمملئنا نقويقن تحقتها ندحر لي مالنا او كسادي يزحزنا مالتي حزانه لو علتي
ወርሒ ገለ ካሊ ጅምር ዩቱብ ማለት እዩ ነገር ግና ኣብ 2 ሰሙኒ 10 ወርሒስ ኣይሞላእኹን ሰዓት ንምምላእ ቀልጢፉ ይመልእለይ በተለይ ዞ ቪድዮ ክንገብር ከለና ብዙሕ ሳብስክራይብ ንረክብ ሰዓት እውን ብዙሕ ይልበና ማለት እዩ ግን እንታይ ዋጋ ኣለዎ ኣብ ክሳድ ክሕዘካ ከሎ ብጣዕሚ እዩ ለናድድ ነገር ግና ያው ሓደ ግዜ ሞኪርካ ዝኾን ነገር የለን ኩሉ ነገር ብምድግጋም እዩ ዝሳኻዕ ማለት እዩ ተስፋ ብዘይ ምቁራፅ እንተሰጊንካ ያው ኩሉ ነገር ክትዕወት ትኽእል ኢኻ እየ ልብለኩም ኣሕዋተይ ያው ንስካትኩም እውን ካብዚ ተማሂርኩም ሕግታት ናይ ዩቱብ ማሊእኹም ሞነታይዝ ኮይንኩም ያው ሓቢርኩም እተዓብይሉ ክኸውን ተስፋ ይገብር ያው ኣነ እውን ክምኩር እየ ገና እየ ክስካብ ወርሒ መዓልቲ ይውን እኒኦ እቲ ዘእትኽዎ ቪድዮታት ዘጠራጥር ደምሲሰ እንደገና ሰዓት ክመልእ እየ ማለት እዩ እንዳ ፍርቂ ልኾን ሙሊስኒ እኒኦ ሰዓት ክመልእ እየ ይብለኩም ኣሕዋተይ ማዕረይ ያው ምንም ከግበር ኣይከኣለይ እና ኣይዘና ኣይዘኹም ሞነታይዝ ዝኾንክን ኣሕዋተይ ዝኾንኩም ኣሕዋተይ ደሞ ጎቢስኩም ስርሑ ኣብ ካሊእ ዘይጠቅም ነገር ጊዜና ብደንብ ገርና እንድሕር ተጠቒምናሉ ኮይንና ዘይካፍል ኣይኮነን ዩቱብ ብዙሓት ሰባት ዝዕወትሉ እዮም ማለት እዩ ግን ለቕርሺ ጥራሕ ዘይኮነሲ ብዙሕ ፍልጠት እውን ክትሽሙተሉ ትኽእል ኢኻ ንስኻ ላተማሃርካለ ለምሃርካለ ብዙሕ ነገራት ሂወትካ ተስተኻኽለሉ ሚድያ እዩ ማለት እዩ ናይ ባረኺ ሰላም ናይ ሂወትና ነቐረት ጊዜና ክንሰንዕ መንፈስና ክበር ሓጎስና ክደምቕ ኣይምክርን እዩ ንስኹ ዘይብሉ ቅድስተ ቅዱሳን ማርያም ካባኸ እንዲኩሉ